هاي حلوين، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. انا بقى اشتريت شويه منتجات كده سكين كير، فقلت اطلع اوريها لكم واكلمكم عنها. اول حاجه جبت الغسول ده من شركه انفينيتي. هوريه لكم. هو اصلا غسول وجاي معاه كمان كريم للحبوب هديه. هفتحه دلوقتي وهوريه لكم. جبت كمان الكريم المرطب ده بتاع نولافير. وجبت سيرم هيالورونيك اسيد. وكمان جبت اللونه اللي هي ليب سيرب دي، حلوه قوي، باين عليها اللي انا استخدمتها. هوريها لكم هكلمكم عنها. جبت كمان الماء ميسلر بتاع ستارفيل، هوريهولكوا دلوقتي هكلمكوا عنه. يعني انا استخدمت منه شويه اهو. اول حاجه هوريكم الغسول، هفتحه معاكم. اول حاجه كده ده شكل الغسول، هو طويل كده. وكمان بيجي معاه كريم زي ما انتم شايفين كده، ده كريم للحبوب. هو الغسول كان جاي معاه الكريم هديه يعني. كنت جايبه الاتنين عرض مع بعض 110. انا اصلا ما كنتش محتاجه الكريم يعني، لاني كنت جايبه كريم نولافير ده قبليه واستخدمته، بصراحه حبيته قوي. فكنت مش محتاجه الكريم ده، بس جبته يعني عشان هما الاتنين كانوا عرض مع بعض فجبتهم مع بعض. واستخدمت برضو الكريم وكده، بس بصراحه مش حسيته احسن حاجه يعني، مش حسيته ان هو فعال على الحبوب. فكريم نولافير ده حلو. ده كريم نولافير ده مرطب عموما يعني. اوريهولكم من جوه برضو. ده شكله كده من جوه. انا استخدمته باين اهو اللي انا مستخدماه. حلو قوي بصراحه يعني. هو اصلا خفيف كده على البشره. انا بشرتي مختلطه، حساسه. فهو خفيف كده، بحس ان البشره بتمتصه بسرعه. فبصراحه كريم نولافير ده عجبني جدا. انا كنت شايفه واحده قايله يعني ان هو عجبها وكده. فجبته. حبيته قوي. هو خفيف اصلا يعني، البشره بتمتصه بسرعه. طبيعي اي كريم مرطب بنستخدمه اللي هو بشرتنا بنسيبها، اللي هو مثلا بنغسل البشره ومش بننشفها قوي، بنسيبها كده منديه ونحط عليها اي كريم عموما يعني، سواء بقى كريم طبي او كريم مرطب عادي. بنحط عليه عشان يعني يكون البشره تستفيد من الكريم اطول وقت يعني. فالمعلومه دي انا عرفتها مؤخرا بصراحه. انا كنت بحط المرطب عادي على بشرتي وهي ناشفه، حتى لو غسلتها بجففها وبحط المرطب. بس عرفت لا، ان هو لو عايزين ناخد اعلى ترطيب بنسيب البشره اللي هي منديه شويه وبنحط عليها الكريم. فدي معلومه برضو حبيت اقولها لكم. هو الكريم ده اصلا خفيف على البشره، فمن ساعه ما بقيت استخدمه واحطه مثلا وانا بشرتي منديه شويه، بصراحه بقيت اخد منه اللي هو نتائج احسن. بحس ان هو ترطيبه اعلى. لكن اول ما جبته برضو اول مرتين ثلاثه كده حطيته عادي، وبشرتي اللي انا واخده طبعا انا بغسل مثلا بشرتي وبنشفها عادي بالمناديل وبحط المرطب عليها. لكن من ساعه بصراحه ما استخدمت اللي هي التركايه دي، وبقيت اسيب بشرتي اللي هي منديه شويه واحط عليها الكريم، فبقيت احس ان هو بيرطب اكتر. وعرفت ان دي معلومه اصلا يعني، انا عرفتها كمان لقيت كذا دكتوره جلديه بتقولها. لقيتها بتقول يعني اللي هو لو عايزين ناخد اعلى ترطيب من اي كريم بنستخدمه، او حتى السيرم بتاع البشره ده برضو، ان احنا برضو نسيب بشرتنا شويه منديه كده وبعد كده نحط عليها الكريم او السيرم. من ساعه ما عملت الموضوع ده هو عجبني. بقيت مثلا اجي اغسل بشرتي مش بنشفها قوي بالمناديل يعني، بسيبها شويه منديه واحط عليها الكريم. هو اصلا الكريم ده زي ما انا قلت لكم كده، الترطيب بتاعه شويه اللي هو الخفيف يعني، البشره بتمتصه بسرعه. فلما كنت بحطه كنت بحس ان انا عايزه احط تاني يعني. بس لما بقيت استخدم التركايه دي بصراحه عجبتني قوي. بقيت احطه من مثلا اخد حته صغيره واوزعها على بشرتي كلها، بحس ان هو بيدي نتائج افضل. وبرضه قلت اعرفكم عشان لو حد مش عارف المعلومه دي او مش بيعملها، لاني برضه انا لسه عارفه المعلومه دي مؤخرا. يعمل كده باي حاجه، مثلا اي كريم مرطب عندكم، سواء كريم مرطب عادي او كريم مرطب طبي. اعملوا التركايه دي وهتلاقوا فعلا ان الكريم بيديكوا ترطيب اعلى وبيفضل معاكم مده طويله. تعالوا بقى ندخل على السيرم بتاع البشره ده اللي هو الهيرونيك اسيد. اهو ده شكله. بصراحه ده انا جايباه قبل الحاجات دي كلها يعني، جايباه بقالي فتره. استخدمته كام مره كده يعني وسيبته شويه عشان كنت محتاجه اعالج بشرتي، فقلت انا يعني هسيبه فتره وهرجع له تاني. فبصراحه هكلمكم عليه بس لما استخدمه يعني كذا مره، لاني بصراحه مش بحب اطلع اتكلم على اي حاجه غير لما اكون جربتها عليا مره واتنين وتلاته، عشان اقول لكم المعلومه صح يعني، اقول مثلا الحاجه دي جابت معايا نتيجه ولا لا. اوريكم برضو شكله من جوه عامل ازاي. اهو ده شكله من جوه.
انا استخدمته، يعني انا استخدمته فتره بس وقفته بصراحه. فاللي هو برضو مش هقول على النتيجه بتاعته، هو عجبني، يعني هو عجبني بصراحه، بس هو برضو انا لسه مش اديته فرصه. فانا هكمل المده بتاعته، يعني هرجع له تاني وهقول لكم بقى لو كان جاب نتيجه معايا ولا لا. طبعا هو عجبني، بس لسه برضو انا مش اديته فرصه كبيره اللي هو ايه اشوف النتيجه. بس طبعا انا اصلا جايباه على اساس اللي هو برضو شفت عليه ريفيوهات كتير قوي والناس قالوا عليه حاجات، يعني كلام كويس ان هو جاب نتيجه معاهم، فانا جبته. طبعا عارفين ان الهيرونيك اسيد ليه فوائد كتير جدا يعني، وبيعالج حاجات كتير. فانا برضو هرجع استخدمه تاني وهقول لكم اي حاجه من الحاجات دي هستخدمها، يعني هقعد عليها مده وكده هطلع اقول لكم ايه اللي عجبني منهم وايه اللي مش عجبني. وبرضو اللي هو الليب سيرابي بتاع الشفايف ده بتاع لونا، ده استخدمته حلو قوي بصراحه، عجبني. باين ان انا استخدمته، يعني شكلي هجيب منه تاني. وبرضو هطلع اقول لكم ايه المنتجات بتاعت الشفايف اللي هي جابت معايا نتيجه. آه، كل الليب بالم بقى اللي انا استخدمتها هقول لكم مثلا ايه الحلو وايه اللي بيدي ترطيب اعلى وايه العادي وكده. هعمل لكم طبعا فيديو على كل الليب بالم اللي انا استخدمتها، واقول لكم ايه الحاجات اللي كانت كويسه معايا وادتني ترطيب اعلى، وايه الحاجات اللي هي كانت عاديه مش كويسه او مش حسيتها ان هي بتدي ترطيب او بتقعد مده طويله وكده. هعمل لكم ده فيديو لوحده. بس انا برضو اللي هي اللونه دي بصراحه عجبتني قوي، ما كانتش غاليه، يعني كانت تقريبا ب25. فهي مش غاليه خالص، ما اعرفش دلوقتي غليت ولا لا بصراحه. بس انا كنت جايباها ب25. بس هي حلوه قوي، يعني اللي هي مش غاليه وفي نفس الوقت ترطيبها حلو وريحتها حلوه كمان. آه، اخر حاجه بقى اللي هو الماء ميسلر بتاع ستارفل. آه، ده شكله كده، هو مش كبير بصراحه. انا كنت اصلا رايحه اشتري حاجه تانية، يعني كنت رايحه اشتري بايوديرما. فلقيت مكانها اللي هي الستارفيل دي، فجبتها. قلت اجربها يعني، لان برضو دي شفت عليها ريفيوهات كده فجبتها. هي اصلا البايوديرما اصغر اصغر من دي يعني، وفي نفس الوقت اغلى منها. فقلت اجيب دي انا، اللي هو انا اجربها وكده واشوف برضو، لاني شفت كذا ريفيو بيتكلم عنها بيقولوا انها كويسه يعني وكده. فقلت اجيبها لحد ما الاقي بايوديرما اشوفها يعني لو لقيتها هجيبها. بس بايوديرما بصراحه اغلى من دي، يعني تقريبا الضعف. آه، نسيت اقول لكم كمان كريم نولافير ده تقريبا كان ب60، بحوالي ب60 جنيه او 65، مش فاكره قوي، بس هو في الحدود دي، مش هيغلى عن كده. حلو قوي بصراحه. هي دي كل الحاجات اللي انا جبتها، فقلت اطلع اوريها لكم. وطبعا انا هكلمكم عنها بالتفصيل لما اجربها. آم، الكريم صراحه انا جربته فعجبني جدا زي ما انا قلت لكم كده. والليب سيرابي دي بصراحه انا جربتها وعجبتني. ريحتها حلوه وفي نفس الوقت بتدي ترطيب ومش غاليه كمان، فهي عجبتني. وفي حاجات تانية برضو انا شفت عنها ريفيو فعايزه اجيبها واجربها. وطبعا زي ما انا قلت لكم كده الليب بالم هعمل لكم عنهم فيديو مع بعض، فيديو لوحده يعني، عشان اقول لكم اكلمكم براحتي ايه الحاجات اللي عجبتني وايه اللي مش عجبني، يعني ايه اللي اداني ترطيب وايه اللي حسيته عادي مش فارق معايا. بس هي دي الحاجات اللي انا جبتها. وطبعا الماء ميسلر بتاع ستارفيل، انا ما اعرفش، في ناس بتقول ستارفيل وفي ناس بتقول ستارفيل، فعلى حسب بقى كل واحد بينطقها ازاي، بس انا بقولها ستارفيل. آم، دي اللي هي مزيل الميك اب طبعا، عشان لو حد مش عارف. بس هما دول المنتجات اللي انا جبتهم، قلت اطلع اوريها لكم اتكلم معاكم شويه. يا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون خفيف عليكم كده. بس كده، ده كان فيديو النهارده. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب.